بنية يا بنية، كلمة هلا بوقت العشق مو كافية. يا بنية يا بنية، كلمة هلا بوقت العشق مو كافية. العاشقة تعشق صدق من تسمع أبطار المحب للباب تركض حافية. اريد من الله كون انتي، اريد من الله كون انتي، وتقل لامك تعال اخطبها لك بنت واجب قاضي، واقول لك هاي مرتي وافرح من قلبي وزباعه. اريد ان ايدك بصفي ومرجع جنبك بجنبي، وتضحكي لي بخجل وردات وتهب، واتملل من عطر خدودك، واتملل من عطر خدودك. تعاي نعيش يا بنيه، تعاي وضيع بس بيه، تعاي نعيش يا بنيه، تعاي وضيع بس بيه. أم تقول اريد جنة قرخيه وتهجم لماعين وبيت. تعاي تعاي نعيش يا بنيه، تعاي وضيع بس بيه. أم تقول اريد جنة قرخيه وتهجم لماعين وبيت. ما ادري ايش بيه، ما ادري ايش بيه من القهر، هو انت كل الشفا كنت انتظر جيت المطر. ما ادري ايش بيه من القهر، هو انت كل الشفا كنت انتظر جيت المطر، واشتمك يا عطر الغيبه. تعاي تعاي نطلع الغرقان ونسولف كان يا ما كان، كان البيت فارغ هسه جو عرسان، وبالبيت نسولف ماضينا. من نلقاك اهله الفرحه مال اخبار، شوفنا من نلقاك اهله الفرحه مال اخبار، واعرض لك عراضة شيخ وارمي لك بشك جدال. الله من نلقاك اجلب بيك كان غرقان صدفه ويبقى سباحه، وترى الفلاح ما يعشق الدكتورات، يعشق دوم فلاح. الله يابا على كيفكم بالله، اني طول الشبر؟ لا اسمع، يقول لك انت ظل لحظه بدونك ما اعيش، ومن تروح بعيد صدق اختلف، صدقت نفسي احبك روحي بيك، بس طلع حبك كذب لعبه بلعب. يعني ما يهمني اذا عني قريب، لا ولا اهتم لو عني رحت. لعبه وصلت للنهايه والبطل اني اصير. انتهى دورك حبيبي، يلا برا اشملك. هاجر احمد، هاجر احمد، رضا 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 احمد، احمد رضا، ردها ان استطعت. الله ايوه ليش اخوي محمد بالقلب ما خليك في دقه هذه بالريح حتى يصير درب الهوى عليك. يقول لك قالوا تريد تروح وتودع بساعة، كان غير اشيل القاع وانسكها بالقاع. جويعد جويعد بباب الدار وانطر هوى الهاب، بلشن يحن ويجيب ريحه من الاحباب. اي والحسن احلف دوم ما بعد اجيكم، والحسن احلف دوم ما بعد اجيكم، اوصل الحرف النون وارجع عليكم. العشق مو عيب، العشق مو عيب يا ابن الناس، لا عم العشق نعمه. لا الله يزعل قلبك. العشق مو عيب يا ابن الناس، لا عم العشق نعمه، بس يحتاج واحد حوك يدز الحلقه بيده. الله العشق مو عيب يا ابن الناس، راح يبكي وعيني. لا احمد، لا احمد، العشق مو عيب يا ابن الناس، وصلوا له وصلوا له. العشق مو عيب يا ابن الناس، لا عم العشق نعمه، بس يحتاج واحد حوك يدز الحلقه بيده.